طول ماء. جاءوا بإناء فيه ماء، أراد أن يشرب، امتلأ الإناء من الدم، ترك. جابوا بإناء ثاني امتلأ من الدم. في المرة الثالثة سقطت بعض أسنانه في الإناء. قال سبحان الله، لو كان من الرزق المقسوم لشربته. أمر به ابن زياد، أصعدوه إلى أعلى قصر الإمارة. التفت إلى الذباح قال يا هذا، أقسم عليك بمن تعبد، امهلني حتى أصلي ركعتين. قال له صل إن نفعتك صلاتك. توجه إلى القبلة صلى، ثم عندما أنهى صلاته أجهش باكيا. قال له يا مسلم، إن الذي يطلب ما تطلب لا يبكي إذا حل به الذي حل بك. قال يا هذا والله ما على نفسي أبكي، ولكن أبكي على أهلي القاتلين، أبكي على حسين وآل حسين. توجه إلى جهة المدينة، نادى السلام عليك يا أبا عبد الله. وإذا باللعين رفع السيف وضرب مسلم على رقبته، فبتر رأسه عن جسده، ورموا بجسده من على قصر العمارة على الأرض. ألا رحم الله من نادى ومسلما وغريبا وشهيدا. الناس وقوف هناك يقولون رموا جنازة مسلم ابن عقيل، وإذا بشيء رموه من على قصر الإمارة. جئنا وإذا نرى رأس مسلم ابن عقيل. والله مصيبتهم مصيبة صدع الجبال، ومن قبل المشي بالشيء الأطول. مثل مسلم يجرونه لا فتى إلا علي. يسمعك أبا الحسن ما عيدنا ويلي لا. إذا عندك حاجة راح أقرأ لك هذا البيت الطلب الحوائج. لا فتى إلا علي، لا فتى غير ما عدنا ولي. أموري يا أبو الحسنين وقفت القينية وياي جنها دبارت وقفت. عندك حاجة ولا؟ أموري يا أبو الحسنين وقفت الدنيا وياي جنها دبارت وقفت بجاه اللي بسد الباب وقفت. قل لي يا علي بجاه اللي بسد الباب. عسى بكسرت ضليعة حين علي. لا فتى إلا علي. غير ما عدنا ولي. لا فتى إلا علي، لا فتى غير
ممنون. الشاعر المرحوم الشيخ عبد الأمير الفتلاوي. أموري يا أبو الحسنين وقفت الدنيا وياي جنت بارت وقفت. قلنا لأبا الحسن بجاه اللي بسد الباب وقفت يا علي بجاه اللي بسد الباب. عسى بكسرت ضليعها تحين علي من قلب اقول زينب يا غريبه الله ايش مصيبه زينب يا غريبه. لا تبطل لطم هلطم يشوفك ابو الحسن اليوم. الله ايش مصيبه زينب يا غريبه. هلطم يا صدري. وجهك يا زينب وياي مذبوح اخوك حسين مذبوح اخوك. وجهك يا زينب وياي مذبوح اخوك حسين والجثه سليبه والجثه سليبه. الله ايش قولوا ياي يا محلى الوداع بهالميسيه يا محلى الوداع. وعلوم المية وعلوم المية يا محلى الوداع يا محلى الوداع بهالمية. يحفظك الله يلي تخشي. وعلوم المية بين الفاطم والفاطمي يا ابويا بين الفاطمي. يلا شيل ايدك. طاب خيمة الحر حسين واليها ونادهنا يا زينب. طاب خيمة الحر حسين واليها ونادهنا يا زينب. قعد عيد واسيها ويسليها ونار الحزن الهوى يوديها ويسلم اطفالها بيديها والخضر اللي مرتب. قولوا يا الله ايش مصيب محبوب وحبيبه. على صوتك ابويا لا تقصر. الله ايش مصيبه الله ايش مصيب محبوب وحبيبه بنت تتحمسي لا فتى الا علي. يسمعك ابا الحسن غير ما عيدنا ويلي اذا عندك حاجه راح اقرا لك هذا البيت انطلب الحوائج.
لا فتى إلا علي لا فتى غير ما عدنا ولي. أموري يا أبو الحسنين وقفت القينية وياي جنها دبارت وقفت. عندك حاجة ولا؟ أموري يا أبو الحسنين وقفت الدنيا وياي جنها دبارت وقفت بجاه اللي بسد الباب وقفت. قل لي يا علي بجاه اللي بسد الباب عسى بكسرة ضليعة حين علي لا فتى إلا علي. غير ما عدنا ولي. لا فتى إلا علي لا فتى هذا ممنون الشاعر المرحوم الشيخ عبد الأمير الفتلاوي. أموري يا أبو الحسنين وقفت الدنيا وياي جنها دبارت وقفت. قلنا لأبا الحسن بجاه اللي بسد الباب وقفت يا علي بجاه اللي بسد الباب عسى بكسرة ضليعة حين علي. من قلب أقول زينب يا غريبة الله إيش مصيبة. زينب يا غريبة لا تبطل الطم يشوفك ابو الحسن اليوم. الله ايش مصيبة زينب يا غريبة. الطم يا صدري. وجهك يا زينب ويا مذبوح اخوك حسين مذبوح اخوك. وجهك يا زينب ويا مذبوح اخوك حسين والجثة سليبة والجثة سليبة. الله ايش قولوا ياي يا محلى الوداع بهالميسية يا محلى الوداع. وعلوم المية وعلوم المية يا محلى الوداع يا محلى الوداع بهالمية. يحفظك الله يلي تخشي. وعلوم المية بين الفاطم والفاطمي يا ابويا بين الفاطمي. يلا شيل ايدك. طاب خيمة الحر حسين واليها ونادينا يا
اطفاله بيديها والخبر اللي مرتب قولوا يا الله ايش مصيب محبوب وحبيبه. اي على صوتك ابويا لا تخسر. الله ايش مصيبه الله ايش مصيبه